رضي الله تعالى عنه وارضاه كان دركوني غير كنت قبل وربيته وان سرا ايغو بيته اكسيتي شراكه دولت ربي هاول آمين آمين ما شاء الله تبارك الله ايو وقت كانت بيته توكتانه حالك مسجد ربي روحونه يا سبحان الله والله من كيم بيته وافقوا جوبه هو كباتا أما ونين جوا سبت نوبه كتوكتانه إيجا والجالني إيجا تكتانه وجالناني جنة بيته سبحانه وتعالى حديث بيته صحيح كما كما جاء في رواية مسلم من حديث عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه ماذا؟ بنيان قيامة سنجيزة إلى الذين تتقدم أين المتحابون فيا اليوم أظلهم تحت ظلي يوم لا ظل إلا ظلي الله بنيان سنجيزة أبو سنجيزة بنيان سنجيزة إلى المتحابون وقل بيته وكان نما فيه وياسر كيسا كي ولي ربيته والجالته ربي كيسا ولي والقبته ومن نسون وياسر كيسا قاعد سار شي ربي ياتي قاعد يفتني الله أكبر الله أكبر قاعد سار شي ياتي قاعد يفتني يا رب آمين أمتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه أكيد وحديث أنا كيسا رسول الله أمة تربى ربي ويا قيامة قال تسار شيء جل تساري قال تسار سايا تربى أردت تربى كنا كيسا كم كيسا جرا ولا لبيت أوتي كنا كيسا كمان الله ربنا خطوة ماذا إمام عادل الله أكبر الله أكبر عادل دوي بلشا إمام بيتنا من دهو كان هكذا دلقو عدل دلقو ياهو الله آمين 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 زمان عدلين جرسان بيته ركون ni abam dekho kabat zaman dunia beti adli abame zulmi ne dummate barakan de chige sahe harata wendu kale sike tamma ni betani baraka wendu ke adli tu abame kan yetta haratu mu adli su آمين Rasulullah itu bete binti daulah Arab gumbete erna jadi ana umat jadi garu. Aku baru hatam jual untuk umat nama raga jadi garu tu jual. Amti Islam aku. Wo gua nanti dia kalau dia rapin all nufur ya subhanallah. الله أكبر Awak kemana nanti kan? Kubara. Karena kubara wani timbe hun. Wani timbe hun. Wani timbe hun. Salam ni kita macam ni. Salam ni aku di bawah. Ini je. Salam ni je. Aku ni. سبيل Kapan salam ni kita santai. Kapan sampai adli ini semua be insyaallah taala. Salat ke syariat ni dia nak balan. إن شاء الله Baik balan tu ni dia. إيه والله وبالله وتالله وتالله شران كينيا شران كينيا مسجد ربي صلاتنا بايد مربيتي يوسف بيقول مسجد جماعتي امو اگیا اذان اگیا مسجد ربي کے رايو اوتے ہر ربو دے بايد مسجد منزل یہ کرے خالو الله أكبر اللہ اکبر الله أكبر الله أكبر وياتا كده انتظروا تكوّن إسرائيل برنوتا يعني درجة مرموقة كراولانا يبدو بيسيكل خلا كيتا ولي كبدي أمة ساني لامان يتر آني هذا دافي أتان سنگا بڑا ایگو جیتا نہیں